حياتي لا اصفقك هسه. قولي حياتي تاتي لا اجرك من شعرك. المدبدبة اللي عندها كريش، انا ما عندي كرش. اللي تريد تنحف، يعني تنحف لا تاكل، يعني لا تاكلون. اللي تريد تنحف لا تاكل، واللي تريد تسمن اعطيكم طريقة تاكل. شوفينا شوارع المانيا، ها شوارع المانيا. افتح يا سمسم. تفتح لو لا؟ افتح. افتح يا سمسم. يعني هسه اني يعني شلون اقول لكم، يعني دوم افرح عن نفسي. هاي ليش تباوع؟ والله العظيم عيب، شنو تضحك علينا انت؟ ما عندكم كولا؟ جيران بس يقدون، روحوا اشتروا اذا ما عندكم. انا مو ما تخلينا نطيكم. امي ما شافت، ما شافت.